السلام عليكم. مرحبا بكم في القناة ديالي. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا تي بي 11 اللي هما متعلقين بلي فونكسيون دو ريشيرش. بالنسبه لي فونكسيون دو ريشيرش كما شفنا في التي بي اللي فاتوا نقدروا نطلعوا عليهم في لونغلي فورمول، وغادي تلقاو تما ريشيرش اي ريفيرونس. كاين واحد المجموعه ديال لي فونكسيون مستقلين بلي فونكسيون ديال الريشيرش. حنا غادي نشوفو جوج ديال لي فونكسيون اللي هما ريشيرش في و ريشيرش اش. بالنسبه لريشيرش في و ريشيرش اش، في كتعنا فيرتيكال و اش هوريزونتال. La fonction recherche V, la fonction de recherche V permet de rechercher des éléments dans une table ou une page par ligne. يعني la recherche V كتبحث ligne par ligne. اما recherche H كتبحث par colonne، يعني colonne par colonne. نعطيكم مثال باش تفهموا مزيان. عندي واحد لا فاكتور، يعني كنتعامل مع لي كليون ديالي، عندي شركه مثلا، ولي كليون اللي كيجيو عندي اليوم هما اللي كيجيو عندي غدا بعد غدا، يعني كنتعامل معاهم دائما، عندي لا باز دوني ديالهم. غير يجي عندي واحد الكليون غادي نبيع له واحد البرودوي او واحد المجموعه ديال لي برودوي او لي زارتيكل. انا في عوض اشاك فوا نبقى ندير واحد لا فاكتور جديده، غير ندخل مثلا الرقم ديالو او لا النيميرو ديال لا كارت ناسيونال ديالو، يبان لي المعلومات ديالو بلا ما نبقى نقلب على المعلومات ديالو، يعني بلا ما نبقى نكتب المعلومات ديالو من جديد اللي متعلقه به او اللي متعلقه بالشركه ديالو. il suffit غير نكتب واحد الرمز والمعلومات الاخرين تافيشاو اوتوماتيكمون. في هذه الحاله سنستعمل هاد لا فونكسيون سوا ريشيرش في سوا ريشيرش اش. نعطيكم مثال باغ اكزومبل، غير نكتب الريفيرونس ديال واحد البرودوي، مثلا ال 13 او 2015 في، نكتب واحد الريفيرونس يبان لي السميه ديال البرودوي، شنو هو الدور ديالو الى اخره، واحد مجموعه المعطيات اللي متعلقين بهذا الدور. هذا هو الدور ديال لا فونكسيون ريشيرش في اي ريشيرش اش. هادو راهم عندنا في تي بي 11. غادي نبداو بلا ريشيرش في. ouvrir le classeur TP11 la version A à partir de votre dossier. Et réaliser les tâches suivantes. هذا هو تي بي 11 A. عندي فيه ثلاثه ديال لي زونغلي. لونغلي كليون فيها لا باز دوني ديال لي كليون اللي كنتعامل معاهم. عندي واحد لا فونيتر او لا فوي فيها لي برودوي اللي كنبيعهم، الكود ديال لارتيكل، ديزينياسيون ديالو، والبري يونيتير ديالو، الثمن ديالو. وعندي اون اوتر اونغلي او لا فوي فيها سميتها فاكتور. غير كنكتب لا فاكتور، كنكتب النيميرو ديال الكليون، كيتافيشا لي كوردوني ديالو. مثلا هنا غادي نكتب باغ اكزومبل سعود، اوتوماتيكمون هاد لي دوني خصهم يتبدلو. شنو غادي ندير هاد تي بي؟ عندنا اول فونكسيون، اول سؤال اللي هو saisir la formule qui calcule le montant total dans la cellule E facture. E11. غادي نخدم تي بي 11. غادي ندير لا فونكسيون اللي كتحسب البري يونيتير، المونطو توتال. كما كنعرفوا المونطو توتال هو البري يونيتير مضروب في لا كونتيتي. غادي ندير ايكال بري يونيتير مضروب لا كونتيتي. فوالا. on incrémenté هاد لا فونكسيون على لي زوطر سيلول. بالنسبه للتوتال اور تاكس هو المجموع ديال لي مونطون. غنستعمل لا فونكسيون somme اللي كاينه في لونغلي اكاي لا زون اديسيون، لا فونكسيون somme. on sélectionner هاد لا زون اللي فيها المونطون توتال. TVA هو المونطون توتال. TVA نديرو ايكال المونطون توتال مضروب TVA. وبالنسبه للتوتال TTC هو المونطون توتال اور تاكس
زائد TVA. Donc total of tax زائد TVA. Voilà. Donc هنا كيبانوش ولكن ملي غادي نكتبو لي دوني الساعة غادي يبانو. غادي نمشيو للسؤال دابا بالنسبة recouper la formule, saisir la formule qui est le total hors tax من بعد TVA من بعد. Donc السؤال رقم 7 utiliser la fonction recherche V pour afficher les coordonnées du client en basant sur son numéro. يعني غادي نمشي la colonne facture. Une fois غادي نكتب numéro de client afficher les données ديالو او les coordonnées ديالو. وهاد لي كليون ديجا عندي انا في واحد لا باز دوني اللي كاينه في لا فوي كليون. عندي فيها النيميرو كليون فيها لو نون ديالو لادريس سي بي الكود بوستال ولا فيلا. دونك حنا في لا فاكتور هنا بغيت نكتب غير الرقم ديال الكليون يتافيش لي لو نون دو كليون ديالو. دونك غادي نمشي لا زون او لا سيلول ديال نون كليون غادي نكليكي عليها ونكليكي على انسيري اون فونكسيون ونقلب على لا فونكسيون ريشيرش في. فوالا ريشيرش في نكليكي على اوكي. دونك هنا عندي ثلاثة ديال لي فالور، عندي ثلاثة ديال لي زون، أربعة ديال لي زون باش نكتب فيهم لي دوني. فالور شيرشي، فالور شيرشي هي النيميرو دو كليون، يعني هي الرقم اللي غادي نكتب باش يتافيشا لو نون دو كليون. يعني خصني نسيليكسيوني لا سيلول اللي فيها نيميرو دو كليون. طابل ماتريس يعني هاد لا فالور شيرشي منين غادي يجيب هاد لي دوني؟ غادي يجيبهم من لا فوي كليون وبالضبط من هاد la table. Donc c'est sélectionner هاد la table. Numéro d'index. Numéro d'index باش تفهموا مزيان حنا بغينا لو نون دو كليون، حنا بغينا غير لو نون دو كليون. نيميرو d'index هو الترتيب ديال لو نون في هاد الطابلو. دونك عندنا في لا كولون A نيميرو دو كليون، في لا كولون B لو نون. دونك لو نون جا في رقم جوج، يعني في لا كولون الثانية. لا كولون الثانية يعني خصني نجي هنا ونكتب جوج. فالور بروش، فالور بروش سوا كندير زيرو سوا كندير واحد. دونك إذا بغيت لا فالور اكزاكت دونك est une valeur logique pour trouver la valeur la plus proche dans la première colonne triée par ordre croissant. Vrai ou mis pour trouver la correspondance exacte إلا كتبت فوق. دونك ملي كنكتب فري هو كيقلب لي اقرب سميه لديك السميه اللي غادي نكتب اولا اقرب رقم اللي غادي نكتب. في المهم بالضبط نكتب دونك لا فالور فوق. فوالا ونكليكي على اوكي. لاحظوا معايا ملي غادي نكتب واحد اوتوماتيكون كيبان لي سميت النضاج. اذا مشيت لا طابل كليون غادي نكتب اذا لقيت في رقم واحد هو نضيج، رقم مثلا 4 اولا 5 جيروم في رقم 5. غادي نمشي لا طابل فاكتور غادي نكتب رقم 5 في النيميرو دو كليون اوتوماتيكمون غادي تبان لي جيروم. دونك هادشي بالنسبه نون دو كليون. بنفس الطريقه غادي نعاودها في ادريس وفيل والكود بوستال فيل. دونك بنفس الطريقه غادي ندير insérer une fonction recherche V. La valeur cherchée هي النيميرو دو كليون. la table de matrice فين غادي نقلب la table كليون خصني نسيليكسيون table كليون. numéro d'index ديال لادريس هي رقم 3 في لا كولون سي، يعني جات في لا كولون نيميرو كليون هي واحد، لو نون هي جوج والادريس هي 3. دونك غادي نجي هنا ندير 3. وبالنسبه لا فالور بروش ما بغيتها بالضبط يعني خصني نكتب فوق ونكليكي على اوكي. هنا غادي نبدل الرقم اوتوماتيكمون كيتبدلوا بجوج فيهم. فيل بنفس الطريقه انسيري اون فونكسيون recherche في غادي نكليكي على اوكي. فالور بروش هي نيميرو دو كليون. طابل ماتريس هي لا طابل كليون، سيليكسيون طابل كليون. نيميرو داندكس بالنسبه لا فيل هي رقم دونك 1 2 3 4 5. دونك
numéro d'index هي رقم 5 ولا فالور بروش بغيتها نكتب فوق. والكود بوستال حتى هي بنفس الطريقة انسيري اون فونكسيون recherche V valeur cherchée هي النيميرو دو كليون table matrice voilà table client numéro d'index هو رقم 4 رقم 4 لا فالور بروش فوق. دونك فوالا ملي غادي نبدل الرقم ديال الصفر كتعرفي خاويه حيت ديجا كاتب واحد لا فالور اللي هي صفر. دونك اون فوا ندير صفر كتعرفي هادشي كامل خاوي. بالنسبه للرقم مثلا ندير 9 فوالا رقم 7 فوالا دونك اوتوماتيكمون كيتبدلو. بنفس الطريقه غادي نخدمها في الكود دارتيكل. الكود دارتيكل اون فوا نكتب الكود دارتيكل تافيش الديزينياسيون وتافيش البري يونيتير ديال لارتيكل انطلاقا من لا فونيتر برودوي. غادي نمشي للفاكتور غادي نمشي للديزينياسيون cliquez على insérer en fonction recherche V valeur cherchée هو الكود article. la table matrice c'est sélectionner tableau ديال لي برودوي ديال لي articles كله. numéro d'index donc حنا بغينا désignation numéro d'index جات رقم 2 لا كولون الثانيه ولا فالور تكون صحيحه يعني فوق. دونك غادي نكتب واحد غتافيش لي السميه ديال لارتيكل رقم 10 غتافيشا السميه ديال لارتيكل. البري يونيتير بنفس الطريقه انسيري اون فونكسيون recherche V valeur cherchée هو الكود دارتيكل. طابل ماتريس غادي نمشي نسيليكسيوني لا طابل ديال لي دوني اللي كاينين في البرودوي. والنيميرو دانديكس هو لا كولون الثالثه يعني الكود دارتيكل هو واحد ديزينياسيون جوج بري يونيتير هو ثالثه دونك 3 وهنا ندير فوق بغيت لا فالور اكزاكت. فوالا اون فوا غادي نبدل الكود دارتيكل كيتبدل حتى بري يونيتير. دونك هادشي اللي عملتو هنايا خصني ندير له لانكريمونطاسيون. غير قبل ما ندير لانكريمونطاسيون لا فالور الاولانيه خصها ترجع باش تكون مزيان هنا. دونك اللي خصو يتبدل هنا دونك النيميرو دانديكس تبقى فيكس تبقى 2 11 دونك ندير ديريكتومون لانكريمونطاسيون. وغادي اون فوا غادي نكتب واحد الرقم هنا مثلا 2 هنا غادي نكتب مثلا 1 هنا 3 هنا 4 مثلا هنا 10 دونك 19 مكناش دونك غادي نكتب مثلا 16 هنا 15 الى اخره يعني بحال ما شدت لي زارتيكل غادي تافيشاو. وهنا بنفس الطريقه عاوتاني غادي ندير لانكريمونطاسيون حتى لا ديرنيير تولي. فوالا دونك ملي غادي نكتب الكود دارتيكل كيتافيشا ديزينياسيون ديالو كيتافيشا البري يونيتير. دونك غادي ندخل البري لا كونتيتي اوتوماتيكمون كيتافيشا المونطون توتال وكيتافيشا توتال اور تاكس وفي نفس الوقت كيتافيشا حتى التوتال كيتيسي. دونك بهاد الطريقه كيكونوا خدامين بلي فاكتور. دونك بهاد الطريقه كيكونوا خدامين في الفاكتور. والى الملتقى ان شاء الله.